كنت دايماً بسمع عن موضوع المحلل، وكنت بشوف ناس كتير بتفكر فعلاً تعمله، خصوصاً بقى لو اتنين مطلقين ولسه بيحبوا بعض، أو حتى لو بينهم مصالح. لأن زي ما انتوا عارفين، الطبقة العالية دي بحرها واسع، وأنا أهو أعتبر نفسي من الطبقة دي. أول مرة أشوف موضوع المحلل ده عن قرب كانت مع صاحبتي مي كانت متجوزة محسن، وكانوا بيحبوا بعض حب رهيب، بس خلافاتهم كانت كتير، وكل شوية خناقة، وفي الآخر اتطلقوا بعد ما وصلت الطلقات للتالتة. بس علشان هما فعلا كانوا بيحبوا بعض، محسن كان هيجنن وعاوز يرجع لمي بأي شكل، بس المشكلة إنه مش قادر، لأنه إحنا ناس معروفين ولينا سمعة، وأي تصرف محسوب علينا، فكان صعب عليه يدور على محلل بجد، خصوصا إن الموضوع حساس جدا. هو هيتجوز واحدة تانية علشان بس يطلقها ويضمن إنها ترجع له مراته اللي بيحبها. طب إزاي يعمل كده من غير ما حد من صحابه الأغنياء أو منافسينه في الشغل أو السوق يعرف؟ فالموضوع بالنسبة له كان معقد جدا. ساعتها مي جت لي وهي منهارة، وبتقولي إنها عايزة محلل بأي طريقة. طلبت مني أدور لها على حد يكون ثقة، بس أنا وقتها ما كنش عندي حد ممكن أرشحه، فقلت لها بصراحة الموضوع صعب. قالت لي حتى محسن نفسه مش لاقي حد، ومش عايز حد يعرفه أو ليه علاقة بينا، لا من قريب ولا من بعيد. فالموضوع فعلا مؤزمه. بصراحة أنا في الأول ما كنتش مهتمة، بس لما شفتها بالشكل ده وقلبي وجعني عليها، خصوصا إنها عايزة ترجع لجوزها علشان عيالها وعلشان تكمل حياتها، قلت خلاص هشوف لها حد زي ما وعدتها. وفعلا حطيت الموضوع في دماغي وفضلت أفكر، لحد ما في يوم وأنا متعودة أطلب أوبر أو أي تطبيق توصيل، ركبت مع واحد اسمه كريم. كريم ده شاب شكله حلو جدا ومحترم كمان، وكان باين عليه إنه خجول جدا. عرفت ده من أول ما ركبت معاه، لأنه كان ساكت، مش بيبصلي، وكل كلامه محدود ومحترم، عكس ناس كتير من اللي بركب معاهم. وبيتهيألي إن الناس دي بيبقوا بيتعاملوا بنظرات كده من تحت لتحت، مش شرط يعني في أوبر أو كده، لأ، في أي مكان. أو مثلا لما بيقعدوا يتكلموا بتحسي كده بإحساس غريب ناحية الشخص. وأنا فعلا حسيت كده ناحية كريم، حسيت إنه شخص فعلا ثقة، وممكن ما يقولش لحد على أي سر، لأنه بطبيعته مش بيحب الكلام الكتير. ومش ده بس اللي لفت نظري فيه، كان شكله بيفكر كتير، وكان في حزن كده في عينيه. فقلت أكسر الصمت وأدردش معاه كده من باب التسالي في الطريق، وكمان أشوف إيه حكاية الأدب والأخلاق اللي هو فيها دي. وفعلا فتحت معاه كلام، وبدأنا نحكي شوية عن نفسه، عن أهله، عن ظروفه. وعرفت منه إنه عنده بنت صغيرة مريضة جدا، ومحتاج لها علاج مكلف جدا، وظروفه المادية زفت، علشان كده بيشتغل على العربية دي بعد شغله الصبح. من الكلام حسيت أكتر إنه إنسان محترم، أدب وأخلاق، وحكالي كمان شوية تفاصيل عن مراته وعن حياته. وقتها حسيت إنه هو الشخص اللي أنا كنت بدور عليه، فطلبت منه رقم تليفونه، وقلت له إن أي توصيلة بعد كده هكلمه أنا على طول، بدل ما يشتغل على الابليكيشن ويتخصم منه فلوس، يبقى المكسب كله ليه. وهو فعلا وافق، وخدت رقمه. كنت رايحة النادي وقتها، وقعدت هناك وقت طويل جدا، بس كريم ما راحش من دماغي، ولا فكرة إن هو اللي يجوز مي. معرفش ليه، أول ما شفته جه في بالي كده من غير تفكير. هتقولولي سواء وجه في بالك كده وانتي ما تعرفهوش؟ أيوة، هو ده اللي حصل. حسيت إنه أمين، وشخص فعلا بعيد تماما عن حياتنا وعن دايرتنا وصحابنا، وعلشان كده شفته مناسب جدا. كلمت مي على طول، وعرضت عليها الفكرة قبل حتى ما أكلم كريم تاني علشان يرجعني. لقيتها بتقولي يا ريت، أنا مش مصدقة والله، لو ده حصل تبقي عملتي معايا معروف كبير جدا. وكانت متحمسة جدا للفكرة. ومن هنا كلمت كريم تاني، وقلت له يجي ياخدني من نفس المكان علشان يرجعني، وجالي على طول. وكان باين عليه مبسوط إنه بدأ يشتغل توصيلة خاصة، وشه منور. وأول ما ركبت معاه بدأت أتكلم معاه عن إن عندي له شغلانة ممكن يكسب منها مبلغ كبير جدا. ساعتها انتبه، وحسيت فعلا إن ودنه كانت بتسخن كده، زي ما بيقولوا، وكان عايز يعرف التفاصيل، وعينيه كانت بتلمع. هو فعلا محتاج فلوس، وده أكيد هيخليه يوافق. وفي آخر التوصيلة قلت له أنا عايزاك تجيلي بكرة في ميعاد معين علشان نتكلم عن الشغلانة. قال لي ماشي. قلت له اوعى تنسى. قال لي مستحيل أنسى. وتاني يوم كلمته
وفعلا رد عليا واتفقنا على المكان. طلبت منه يجي لي البيت علشان نقعد أنا وهو ومي من غير ما حد يشوفنا، بس هو رفض وقال لي لأ، بيت إيه؟ وده لأنه كان عارف ظروفي الاجتماعية، وأنا كنت قايلة له إني مطلقة. فمجرد ما عرف كده قال لي أنا آسف، بس ما ينفعش أطلع شقة واحدة مطلقة لوحدي، لو ممكن نتقابل بره يبقى أحسن. قلت له خلاص هنزلك تحت في العربية، وقلت لمي، فقالت لي لأ، أنا مش هشوفه المرة دي، لما تتكلمي معاه وتتفقي على كل حاجة بعدها أجيب محسن ونتقابل كلنا. قلت لها تمام. نزلت وكلمت كريم وقلت له إن الشغلانة اللي عايزاك فيها مش شغلانة فعلا، دي خدمة. وحكيت له عن ظروف مي ومحسن وإنهم عايزين حد يتجوزها علشان تطلق وترجع لمحسن تاني. طبعا في البداية سكت كده شوية وبان عليه إنه مش مقتنع خالص وقال لي إزاي يعني؟ أنا؟ لأ طبعا، أنا أعمل محلل؟ ليه يا شيخة؟ قلت له بص، أنت هتاخد مبلغ كويس جدا يظبط لك حالك ويفرق مع بنتك وعلاجها، وظروفك هتتعدل. ده غير كمان إنك هتكسب تواب، دول الاتنين بيحبوا بعض وبيتهم هيخرب، وإنت هتكون سبب إنهم يرجعوا لبعض. فضلت أقنع فيه، وفي الأول كان رافض تماماً، بس بعد شوية قال لي خلاص سيبيني أفكر، ومشي من غير ما يقول لي موافق ولا لأ. كلمت مي وقلت لها كل اللي حصل، وكانت ماسكة قلبها بإيديها من القلق وخايفة جدا ومستنية موافقته. وبعد يومين كلمني وقال لي أنا خلاص وافقت، حددي ميعاد نتقابل فيه. وفعلا عملت كده وقربتهم من بعض، وتم كتب الكتاب في شقتي بعد ما اتفقوا على كل حاجة. بس محسن كان مش مطمئن، وكان باين عليه التوتر والخوف على مراته، وعينيه كانت بتولع شرار كل ما يبص لكريم، علشان كريم بقى في اللحظة دي جوز مراته، ولو حتى مؤقتا. وبعد ما مشيوا اتصلت على كريم وقلت له أنا مش عايزاك تبعد، مي المفروض تقعد معايا النهاردة، وإحنا مرتبين لحاجة ملهاش علاقة بجوزها خالص. فقال لي في إيه؟ أنا مش فاهم حاجة. قلت له مش فاهم إيه؟ أنت عارف إن من شروط المحلل إيه؟ قال لي إيه؟ قلت له إنك تدخل بيها علشان الجوازة تعتبر سليمة ومظبوطة وتتسجل جوازة حقيقية. قال لي بس محسن بيه قال لي إن ماليش دعوة بيها، وإن بعد أسبوع بس أطلقها. قلت له مالكش دعوة بمحسن بيه أصلا، هو مش هيعرف حاجة ولا هيحس بحاجة. طبعا هو كان شاف مي، ومي زي القمر، فلقيته بيقول لي بس هي مدام مي هتوافق. قلت له بقولك إيه يا كريم، أنت دلوقتي جوزها، يعني هي مراتك شرعا على سنة الله ورسوله، وهي طبعا فاهمة اللي أنا بقوله ده، وعارفة كويس جدا إن الجوازة دي هتبقى كأنها ما اتعملتش أصلا غير لما أنتوا فعلا تعملوا كده. استنى بس كده بعد ما محسن يمشي تماما من الناحية دي، أنت هتيجي والمقابلة هتتم عندي هنا في البيت، لا من شاف ولا من دري. لقيته بيقول لي خلاص ماشي. واضح فعلا إن مي عجبته. المهم معرفش ليه اللي خلاني أعمل ده، وما كنتش مرتبة له يعني. يمكن كنت بقول يمكن في يوم من الأيام أحتاج الفيديو ده لحاجة، عشان مي لو عملت معايا حاجة كده ولا كده يبقى معايا حاجة برضو ضدها. معرفش، أنا فكرت في كذا فكرة، وفي النهاية استقريت إن أنا أسجل لهم وهم بيدخلوا، أسجل ليلة الدخلة بتاعتهم. أيوة، هي كانت حركة مني، بس أنا عملت ده، وفعلا جهزت كل حاجة. ولما مي وكريم كانوا قاعدين برا كنت أنا مظبطة كل شيء، ودخلوا هما الاتنين سوا، وأنا قلت لهم إن أنا هنزل تحت شوية، وسبتهم مع بعض علشان يبقوا على راحتهم. بس اللي أنا بقى ما كنتش عاملة حسابه إن كريم يطلع شقي قوي كده. حتة راجل، إيه ده؟ وأنا محرومة من الحاجة دي، وبقالة سنين محدش لمسني، وعايشة مع نفسي. لأ، الولد ده مش هيعدي من تحت إيدي. وفضلت طول اليوم بتفرج على الفيديو وأنا مبهورة بيه، وواحدة وهتجنن، وعمالة أحسد مي إنها عاشت كل الحاجات الحلوة دي. أكيد جوزها نفسه ما بيعملش معاها كده. وقلت سبحانك يا رب، بقى الراجل البسيط ده عنده كل الإمكانيات دي، وفاهم يعني إيه بالظبط إنه يسعد واحدة وهم في العلاقة الزوجية. يا لهوي على حظنا وبختنا الهباب. المهم لفت انتباهي، والأغرب من كده إن مي اللي بتموت في محسن وبتعشقه عشق عجبها كريم في العلاقة، وعلشان كده كانوا كل يوم عندي، كل يوم هما الاتنين عندي في البيت وأنا أسجل، عندي في البيت وأنا أسجل. لدرجة إن اليوم الأخير اللي المفروض خلاص هيسيبوا بعض وهيطلقوا تاني يوم، لقيت مي بترتب مع كريم إنه ما يطلقهاش دلوقتي، وقالت له أنا عايزاك تصبر شوية نشبع من بعض.
عجبها التغيير. رحت وقعدت اتكلمت معاها وقلت لها: قوليلي بصراحة، هو في إيه؟ قالت لي: بصراحة كريم ده عنده حنية مش طبيعية وغريب قوي قوي. محسن عمره ما حسيت معاه الأحاسيس دي، مع إني بحب محسن، ومحسن ما هواش وحش. بس كريم ده فيه حاجة كده مميزة وغريبة، وبيحس بالست قوي، وبيخليها توصل معاه بالإحساس لكل حاجة. لأ، أنا مش عارفة بصراحة، أو يمكن التغيير هو اللي عاجبني. قلت لها: أنا مستغربة، انتي بتعملي كل ده علشان ترجعي لمحسن اللي انتي بتحبيه أصلا. قالت لي: على فكرة، أنا بحب محسن، ودي حاجة أنا مش فاهمها لحد دلوقتي. بس كمان كريم دلوقتي جوزي، وما فيهاش حاجة لما أعيش معاه حبه، لأنه بصراحة ممتع قوي. طبعا الكلام ده كله خلى مشاعر كتير جوايا تتحرك. إحساس الغيرة، وإحساس الحقد، والغيرة من مي، وإن أنا نفسي بجد أعيش الإحساس ده. والإحساس أصلا اللي أنا حسيته بكريم لما اتفرجت عليه، وببقى ماليش أي شغلانة غير إني بتفرج على فيديوهاتهم لما ببقى قاعدة لوحدي. وفعلا كريم كلم محسن في الميعاد اللي هم المفروض يتقابلوا فيه، واعتذر له، وقال له إن بنته مريضة قوي قوي، وإنه مش قادر يسيبها ويمشي. وفعلا محسن صدقه لأنه كان عارف إن بنته تعبانة. بس الموضوع طول لمدة شهر واتنين وتلاتة، لحد ما محسن لقيته جالي وعينيه بتطق شرار، وقال لي: والله العظيم لما أروح أطلقها دلوقتي هو حر. وكمان كريم ما كانش لسه خد الفلوس بتاعته. المهم، كلمت كريم وكلمت مي، وقلت لهم: بقول لكم إيه، محسن مش هيسكت، خلصوا الموضوع علشان ترجعي لجوزك. وفعلا اتطلقوا هما الاتنين، وكريم خد الفلوس بتاعته بالهنا والشفا على قلبه. وبعد كده مي قطعت علاقتها تماما بكريم. وفي مرة جيت وقالت لي: بقول لك إيه؟ قلت لها: خير؟ قالت لي: بصي يا نهى، انت ليكي كلام مع كريم، برضه بيرن عليا لحد دلوقتي، وانا خلاص اتطلقت منه، ما عنديش اي استعداد اني اخد محسن. قلت لها: انت هتجننيني على فكرة. قالت لي: لا مش هجننك كريم، لا. لما انا عملت معاه كده كان جوزي فعلا قانونا وشرعا وكل حاجة. انا عملت في الاول كده علشان رجوعي لمحسن ما يبقاش حرام، ولما عجبني عشت معاه الفترة اللي انا عشتها، كنت بتعامل معاه انه جوزي. لكن دلوقتي احنا اتطلقنا، وانا خلاص هرجع لمحسن وبحبه، وانتي عارفة الكلام ده. كلمي بقى كريم وفهميه الكلام ده. قلت لها: طب ما تقولي له انتي يا اختي. قالت لي: انا هقوله له، وانتي كمان قولي له. وفعلا اللي عرفته ان كريم اتصل عليها، وانها قالت له: ارجوكي لو سمحت، اللي بينا كله انتهى، انا مستنية عدتي تخلص. قال لها: طب انتي لسه دلوقتي ما رجعتيش لجوزك؟ قالت له: برضه أنا مستنية عدتي تخلص علشان أرجع لجوزي، وما ينفعش أعمل حاجة كده. أنا عملت كل حاجة بالشرع وبالقانون، غير كده مش هعمل. وراحت قافلة السكة في وشه. وأنا فعلا بعدها كلمت كريم وقلت له: بعد إذنك سيبها في حالها وملكش دعوة بيها. وبصراحة بقى، لما شفته وقعدت معاه، بقى نفسي قوي أجرب معاه الموضوع ده. أنا كمان برضه ست ووحدانية، وأنا بقى مش هعوزه محلل ولا حاجة، أنا أصلا مش متجوزة. فابتديت أحسسه إني معجبة بيه، وألمح له. كنت كل يوم بتفرج على الفيديوهات بتاعته، وبتمنى إني أكون مكان مي ساعتها، بس ما كنتش عارفة أجيبها له إزاي. برضو أنا من مستوى عالي قوي، وهو سواء، ويعني مش عارفة كنت أتكلم إزاي ولا أعمل إيه، وهو ما كانش شايفني خالص. واضح إن كريم حب مي قوي في الفترة دي، حبها حب مجنون، وإلا ما كانش هيعمل كده علشانها. لأن اللي حصل بعد كده كان غريب جدا بالنسبة لي، وما كانش يخطر على بالي. لما ابتديت أجرجر كريم ليا وأكلمه كل شوية عشان يوصلني كده أو كده. في مرة قعدت واتكلمت معاه، وقلت له بمنتهى الصراحة: أنا نفسي ومنعيني إنك تاخدني في حضنك بس. فلقيته بيبصلي باستغراب، وبيقول لي: لأ، أنا مش عايز أعمل ده. قلت له: وليه؟ مش عايز تعمل كده معايا؟ بصيت له كده، وقمت وقفت عشان أوري له نفسي، وقلت له: وانت شايفني وحشة؟ قال لي: لأ. ولقيته بيسألني على مي: هي رجعت لمحسن ولا لسه؟ قلت له: بقولك إيه، ركز، ركز معايا لو سمحت. مي بتحب جوزها وخلاص هترجع له، والموضوع انتهى، فاضل لها أيام بس وهترجع له. أنا عايزاك تركز معايا أنا. أنت عارف إني منفصلة وعايشة لوحدي. وقعدت أتكلم معاه وأدلع عليه وكده. لقيته بيقول لي: أنا ما بحبش أعمل حاجة حرام. قلت له: أنت طيب عايز إيه؟ قال لي: لو أنت عايزاني أعمل معاكي الحاجة دي يبقى نتجوز. بصيت له كده وقلت له:
نتجوز؟ عادي ماشي. قال لي آه، في السر عادي، بس إيه؟ عند مأذون، مش شرط يعني تقولي لحد، وأنا مش عايز مراتي تعرف بأي حاجة من دي. قلت له ولا أنا عايزة حد يعرف. قال لي خلاص اتفقنا. وفعلا اتجوزنا وعشت معاه أجمل أيام حياتي. كريم رهيب، مش معقول. بجد بجد راجل مفيش زيه. بحكم إني كنت متجوزة قبل كده ارتحت جدا معاه في العلاقة. لا وكمان حبيته واندمجت معاه جدا. بس بيني وبينكم كل حاجة كنت بعملها معاه كانت علشان العلاقة الزوجية، زي برضو ما هو عجب مي في العلاقة الزوجية. بس فضلت تحب محسن. كان في حاجة غريبة فيه، مش عارفة إيه هي، أو يمكن فينا إحنا. المهم فضلت حياتي معاه مستقرة. في الوقت اللي هو فاضي فيه بيجي، ولو ما جاش كنت بكلمه وأقوله إنه وحشني، وكان بيجي ليه. وكنا متجوزين وماشيين كويس قوي، يعني مفيش أي حاجة غلط ولا حرام حصلت في القصة دي كلها. لحد ما لاحظت إنه دايما بيسألني على مي، ودايما يتكلم عنها من غير ما يراعي خالص شعوري. أنا فاهمة إنه متجوز، وكنت محترمة ده قوي، وكنت بتعامل معاه كويس وعايشين مبسوطين، لكن ليه دايما بيجيب سيرة مي؟ بعد ما عاش معايا كل الليالي دي، أنا كنت حرفيا بدلعه آخر دلع، وكنت بديله كل لحظة هو معايا فيها، كل الاهتمام، من مشاعر لأحاسيس. كنت بتزوق له، وكنت بعمل له كل حاجة، وكنت بجد بعيشه اليوم اللي هو عندي فيه. ده ملك ليه؟ برضه لسه فاكر مي؟ ليه؟ مش قادر ينساها. وجه مرة من المرات دي واحنا مع بعض وسط العلاقة الحميمة، لقيته بيقول لي وبيندولي باسمها: وحشتيني قوي يا مي، يا نفسي حضنك. كل ده وهو معاه. طبعا أنا من جوايا انهارت، كان جرح كبير جدا بالنسبة لي. هو دلوقتي جوزي على سنة الله ورسوله، واتجوزته لأني حبيته وأعجبت بيه، وبقى بينا وبين بعض علاقة كويسة وماشيين صح، وكله بالحلال. ليه برضه بيفكر في مي؟ بصراحة اتضايقت قوي، ورحت قايمة بسرعة وكلمته وواجهته. قلت له أنا عايزة أعرف هي مي فيها إيه أحسن مني؟ أنت ما عشتش معايا غير شهرين، وإحنا دلوقتي مع بعض. ليه بتعمل كده فيا؟ وليه مش حاسس بيا؟ رغم إني حرفيا بقدم لك كل حاجة كويسة. فلقيته ساعتها بيكلمني بمنتهى البرود، وبيقول لي إنه فعلا حب مي، وإنه اتجوزني علشان يغيظها، لأنه عارف ومتأكد إني هروح أقول لها. رغم إن مي لما عرفت إن إحنا اتجوزنا ما حسيتش من ناحيتها بأي شيء، ولا اتضايقت ولا فرحت. بالعكس، استغربت في الأول، وبعد كده قالت لي ربنا يهنيكي ويسعدك. وما قالتليش أي حاجة ولا حتى كلمتني عنه بعد كده في أي حاجة، رغم إنها حرفياً كانت متجوزاه، وكانت بتيجي تقابله عندي في الشقة. زعلت أكتر منه، ومن جوايا أخدت الموضوع على كرامتي، واتوجعت قوي، وساعتها غصب عني ومن غير ما أحس، وأنا في وسط عصبيتي وزعلي منه وجرحي وأنا بعيط ومنهارة، قررت إني أعرف محسن كل حاجة. أيوة، هعرف محسن إن الأستاذ كان بيجي يخش معاها هنا في أوضة النوم، ويحصل ما بينهم كل حاجة في الدرة. وهعرف محسن إنهم الاتنين كانوا مستنيين مع بعض، وما كانوش عايزين يتطلقوا ساعتها، وإن مي هي صاحبة فكرة إنه يقول إن بنته تعبانة، وكان غازي منها. كنت عايزة أدمرها. ما كنتش أقصد خالص إني أضايق كريم أو أعمل له هو مشكلة. أنا كنت عايزة محسن يعرف اللي مي عملته وياخد لي حقي منها، لأن هي العقبة اللي في حياتي، هي اللي واقفة بيني وبين السعادة اللي أنا عايشاها دلوقتي، وهي اللي واقفة بيني وبين كريم جوزي الحالي. طب أعمل إيه؟ وغصب عني فعلا رحت جبت خط ورحت بعتت الفيديوهات اللي عندي لمحسن، على اعتبار إنه هيروح ينتقم منها ولا يعمل فيها أي نيلة. بس الغريب إن محسن فعلا إدى لمي علقة موت، بس ما عملهاش حاجة، وقرر إنه ينتقم من كريم. وصيد كريم كانت سهلة جدا بالنسبة لهم. جاب ناس طبعا مسجلين خطر، وناس متمرسة في الإجرام، وعرفهم على كريم وكل حاجة تخصه، وفعلا طلبوه على أساس إنه يوديهم مشوار، وبعد كده استفردوا بيه وموتوه وولعوا في العربية بتاعته. وكل ده طبعا بسبب الفيديوهات اللي أنا بعتها، وأنا ما كانش قصدي أبدا ده. أنا مجرد واحدة كنت غيرانة جدا، غيرانة، وكنت عايزة أطفي نار الغيرة اللي جوايا دي، وكنت مفكرة إنه هياخد موقف من مي ويعمل لها أي حاجة. بس النار اللي كانت في قلب محسن للأسف طالت كريم. كريم اللي أنا ما قصدتش أبدا إنه يتأذي ولا إنه يحصل له حاجة بسببي. طبعا الدنيا اتقلبت وقتها، وفضلوا يدوروا مين اللي عمل كده،
وأنا انهارت بجد لما عرفت إن كريم اتأذى بسببي، لأن أنا ما كنتش عايزة ده. أنا كنت بحبه وارتبطت بيه بجد، وكنت عايزة أكمل معاه حياتي كلها، وما كنتش بخليه محتاج حاجة. هو اللي كان مركز معاها، مش أنا السبب. بعد شوية قدروا فعلا يوصلوا لمحسن، لأن في شخص من اللي عملوا كده اتمسك بسهولة بسبب بصمات إيده اللي كانت على البنزين، واتقبض على محسن فعلا. وساعتها حكى كل حاجة. ولما جم يشوفوا الرقم اللي باعت الفيديوهات دي، محسن كان فاكر إن كريم أو حد تبعه بيبتزه أو عايز فلوس ولا حاجة. بس ساعتها عرفوا إن أنا برضو ورا الموضوع. أنا كمان اتخدت في الرجلين، بس ما حصل ليش حاجة. كريم هو اللي راح مني وللأبد. أنا بصراحة زعلانة ومضايقة من نفسي. الموضوع كله بدأ بلعبة، كنا مفكرين إنها حاجة حلال عشان نرجعهم لبعض، وانتهى بكارثة ومصيبة سودة. أنا صعبان عليا كريم واللي حصل فيه. تفتكروا أنا السبب في اللي حصل له، ولا هو اللي غلطان؟ يعني أنا هشيل ذنبه ولا إيه؟ بصراحة أنا مش عارفة. يا ريتني ما دخلت في القصة دي خالص، ويا ريتني ما دورت على محلل ولا غيره. أنا غلطانة واستاهل كل اللي يجرى ليه. وأدينا كلنا اتدمرنا، مي ومحسن وأنا وكريم. طب هم غلطانين علشان موضوع المحلل اللي عملوه. أنا غلطت في إيه؟ أنا ما عملتش حاجة. حتى مراته كريم وبنته المريضة صعبانين عليا قوي. ودي كانت قصتي، ودي كانت حكايتي. وبكده بكون وصلت معاكم لنهاية قصة النهاردة. لو كملت القصة لحد هنا، ما تنساش تشاركني برأيك تحت في التعليقات، لأنه أكيد بيهمني. اشترك في القناة وفعل زر الجرس علشان يوصلك مني كل جديد. ويا ريت تعمل شير لأصحابك وحبايبك علشان هما كمان يتابعوا معانا قصة النهاردة. كانت معاكم هند من قناة حكايات هند، مع السلامة.